تخيل ده بقى عمر فرج ده، وده حكم نهائي، حكم نهائي. 1,700,000 دولار لعمر فرج، و1,100,000 دولار لنادي السويدي. يعني ده لوحده داخل بقى بالفوائد 3 مليون دولار. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض على اللي بيحصل في الدنيا يا جماعة. هل ده معقول؟ يعني نادي بحجم نادي الزمالك كل شوية انام واصحى الاقي قضية عمر فرج، الاقي قضية صلاح مصدق، الاقي قضية الجفالي، الاقي قضية معالي، الاقي قضية نضاي، الاقي ايه ده ايه ده ايه ده. مش كل يوم هفضل افكرك انه جمهورك هو اللي كسبك. يعني ايوه طبعا جمهور الزمالك هو اللي كسبه، جمهور الزمالك هو اللي شاله، جمهور الزمالك هو اللي وقف جنبه. انت كمان تقوم بدورك انت كمان. يعني انا مش عارف الخطأ فين في الادارة، فين بالظبط الحقيقة يعني. فانا مذهول، في حالة ذهول. والجمهور عنده حق يقلق على موضوع الرخصة، عنده حق بجد يقلق على موضوع الرخصة. والجمهور عنده حق يقلق من الفيفا، الجمهور عنده حق يقلق من المحكمة الرياضية. لان انا كجمهور انا ما قصرتش في حقك، انت اللي مقصر في حقي، وانت اللي مقصر في حق نفسك. وانت كمان لما حد يجي يقول لك يا عم خلي بالك الدنيا كذا تهب وتقول له لا انت اللي بتقوله ده كله غلط ومش غلط. يا عم مين اللي قال انه غلط؟ مين اللي قال انه غلط؟ لانه ما كانش غلط، الناس بيقولوا ما كانش غلط. فعلى الزمالك ان يجد حلا يعني. وبلاش يا جماعة الحل يبقى هو المسكنات، او ان انا افضل اقول للناس حاجات وهي مش حقيقية. لانه في النهاية الحقيقة بتتعرف في المجال بتاعنا، الحقيقة بتتعرف لأي نادي. ما تقعدش كل شوية بقى النادي ده يقول لي ده انا ما عنديش شرط جزائي، ده يقول لي انا ما عنديش قضية، ده يقول لك لا لا لا، كل حاجة بتبان. واحسنوا كتابة العقود يا جماعة. وبعدين قدروا الناس 1,700,000,000 ليه لعمر فرج؟ ليه؟ بأمارة ايه؟ بأمارة ايه؟ بأمارة ايه؟ والنادي ياخد 1,100,000 بأمارة ايه؟ ليه؟ يعني ايه الارقام دي يا جماعة؟ مع كل احترام ده بيروحوا هناك ب100,000 دولار و200,000 دولار. ايه يا جماعة الارقام دي اللي بتدفع دي؟ سواء من الاهلي او من الزمالك. انت رايح جايب كاموتش برقم قد ايه، وراح جايب جراديشار. انا بحب جراديشار كلاعب، بس ايه الارقام اللي اتدفعت دي؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ مين اللي يقول كده؟ مين اللي يقول الارقام دي يا جماعه؟ بأمارة ايه؟ لا، عيدوا حساباتكم مع نفسكم عشان الناس تثق فيكم من اول وجديد. السلام عليكم. بعد ما نصبح عليكم كده ان شاء الله، الفيفا كمان زي ما بيصبح على الزمالك لازم احنا كمان نصبح عليكم احلى جمهور واحلى متابعين. الحقيقه استفزني جدا تعليق مهيب عبد الهادي لما طلع يتكلم عن حمزة عبد الكريم بعد ما نادي برشلونة طلب ان هو يفعل العقد بتاعه وبشراء حمزة عبد الكريم وانضمامه لفريق برشلونة الشباب. لقيت طالع وارم وصرمه طالع ووشه منفوخ وعايز يضرب نفسه بالجزمة، مهيب جطران الطين ده، وبيقول ايه يعني انتوا عاملين ضجه ليه على حمزه؟ يعني احترف بشباب برشلونه، ده انا هجيب شباب انبي يغلبوا يعني يهزم شباب برشلونه. الحقيقه يعني بصراحه لقيت راجل بصرم طالع ما تعرفش وشه من الخلفيه بتاعته طالع على الشاشه وقاعد بينتقد شاب صغير سنه صغير مصري رايح يحترف في برشلونه. ايه الامكانيات اللي عندك من الهبل والعبط اللي تخليك تنتقد شاب صغير؟ وايه كل الحرقان والورمان ده اللي يخليك تنتقد شاب صغير طالع يخوض تجربة الاحتراف؟ بالله عليكم لمجرد ان هو اهلاوي طالع بس كده تطلع قرفك وعقدك على شاب صغير؟ هي دي كلمة الدعم اللي انت طالع تدعمه بيها في بداية مشواره؟ وكمان اللاعب ده موجود دلوقتي مع منتخب مصر في بطولة كاس العالم. الحقيقة اعلام في منتهى الزبالة والحقارة والدناءة. يعني حتى بغض النظر هو بيلعب في الاهلي ولا الزمالك، يا اخي شاب صغير بادئ حياته لازم تشجعه.
هو ده كلمة التشجيع ورايح في بلد غربة؟ واحد تاني وارم وصغير وفطوطة ومعفن طلع يقول اصل حسام حسن هو الفضل ليه ان هو يوديه برشلونة. قال يعني المدير الفني لبرشلونة او نادي برشلونة سمع كلام حسام حسن وفعل العقد. شوف منتهى الاستخفاف. نوعية الاعلاميين دول هم الاعلاميين الموجودين دلوقتي على الساحة وفي القنوات الرياضية. الحقيقة معظمهم انتمائهم زملكاوي، بيفتقدوا ادنى درجات المهنية وادنى مقومات الاعلامي انه يظهر على الشاشة ويخاطب الجمهور. لا مهنية ولا مصداقية ولا اداء ولا حضور ولا شخصية ولا كاريزما ولا اي حاجة خالص. دور كده على البرامج الحوارية الرياضية هتلاقيها كلها اخذت منظور زملكاوي، طلعت بتتحدث باسم الزمالك، حتى في قضايا ايقاف القيد اللي هي جايه من الفيفا امبارح، جايه من الفيفا والاهلي ملوش علاقه، تلاقي الاعلام بيتناولها وكأن الاهلي هو السبب في ايقافات القيد. ايه ده؟ يعني انت دلوقتي لما تكون شاب صغير عندك في بلدك رايح يحترف في بلد تانية، ايه يا عم الحاج هتخسر؟ مش عايز تشجعه ما تتكلمش عليه خالص، اتكتم في قلبك واسكت واتكلم في اي حاجة تانية، خلاص ما تتكلمش عليه، ما تدعموش، مش عايزين منك ما تدعموش، لكن كمان ما تطلعش تتكلم بشكل سيء عنه. طب ليه ما بتقولوش على انتهاء موعد تقديم الاوراق للحصول على الرخصة اللي هو كان 31 مايو؟ وليه ما بتقولوش ان اتحاد الكرة عنده قرار، طلع قرار ان الزمالك مش مؤهل للحصول على الرخصة طبقا لموعد 31 مايو؟ المفروض هتقول لي يا عم ده انت معاك لاخر 6، ايوه اخر 6 ده بالاستئنافات بكله بالموعد النهائي يكون اتقفل، لكن تقديم الاوراق على منصة اتحاد الكرة والاتحاد الافريقي اخرها 31 مايو. بعد كده النتيجة طلعت خلاص، في انديه حصلت على رخصه وناس انديه ما حصلتش، ومن ضمنها الزمالك لان اوراقه مش مستوفيه والمعيار المالي عنده مش مستوفي اوراقه. طيب لكن دلوقتي عندك استئناف بقى هيقدم يوم 20 و20 اخر ده ينظر الاستئناف يوم 29 ويوم 30 تتبعت الانديه للاتحاد الافريقي. ليه ما حدش بيتكلم عن النقطه دي؟ ليه اتحاد الكره ما اعلنش ان الزمالك لم يحصل على الرخصه لان المعيار المالي عنده مش مستوفي وعليه ديون وعليه ايقافات قيد ولم يسدد او يقوم بعمل مستحقات او تسويات مع الانديه او اللاعبين اللي لها مستحقات او مستحقات ماليه؟ ليه ما حدش بيتكلم على النقطه دي؟ يا جماعه احنا دلوقتي حاليا في اعلام زملكاوي منحرف عن ادائه الاعلامي. اي حاجه فيها النادي الاهلي بيحاولوا يظهروها عشان يلغوشوا على الفضايح اللي مصدرها لنا نادي الزمالك عند الفيفا.